مرحبا بكم أصدقائي من الصف الخامس. اليوم سنتكلم عن الجهاز الهضمي. يتكون الجهاز الهضمي من عدة أجزاء، كل منها وظيفة معينة في عملية هضم الطعام. يتكون جهاز الهضم من أعضاء مختلفة، هي الفم والأسنان واللسان والبلعوم والمري والمعدة والأمعاء الدقيقة والأمعاء الغليظة. وتنقسم الأسنان إلى 3 أنواع: القواطع والأنياب والأضراس. ويعمل البلعوم على نقل الطعام من الفم إلى المريء، والمريء ينقل الطعام إلى المعدة، والمعدة تفرز مواد هاضمة تسمى بالعصارة الهاضمة، تقوم بهضم الطعام، بهضم جزء من الطعام وتخزن الطعام لفترة من الزمن. أما الكبد والبنكرياس يفرزان مواد هاضمة تقوم باستكمال هضم الطعام، والأمعاء الدقيقة تقوم وتفرز مواد هاضمة تكمل هضم ما تبقى من الطعام. الأمعاء الغليظة تمتص كمية كبيرة من ماء الطعام غير المهضوم، ثم يخرج من الجسم بواسطة فتحة الشرج التي يخرج في شكل فضلات أو براز. والآن سأقول لكم ما الأمراض التي تصيب الجسم. هي الديسنتريا. الديسنتريا هي سببها تناول الأطعمة المكشوفة أو المتعرضة للذباب. وأعراض الديسنتريا هي مغص شديد وخروج مخاط مع البراز وإسهال وارتفاع في درجة حرارة الجسم. وكيف نحافظ على صحة جهاز الهضم؟ غسل الأيدي بالصابون ونظافة الأسنان وعدم تناول الأطعمة المكشوفة ونظافة المطبخ وأواني الطعام. والليلة يا أصدقائي لقد تعرفنا على جهاز الهضم، والآن سأقول لكم مع السلامة يا أصدقائي.